اليوم رايحين نشتري فيجيت، بس مو كلها، بس راح نشتري البابت عشان نفرجيكم كيف نقدر نستغلها بأشياء راح نسوي فيها كتير حلوة. تابعوا معي الفيديو للآخر. وصلنا، أنا محتارة صراحة إيش أختار. في كثير أشياء حلوة مثل هاي، في كثير أشياء حلوة. شو هاي كمان؟ أصدقائي هلا حنحكي عن استخدامات البابت. أول استخدام هو نلعب فيه زي هيك، شوفوا كتير مريح. وهاي الألعاب تعتبر من ألعاب ضد التوتر. الثاني هو نلعبها كتحدي، نحتاج حجر رند وبوبت، واللي يوصل أول إشي هو اللي حيفوز. وأنا راح أبدأ، وادعوا لي إني أفوز. 6 1 2 3 4 5 6 6 2 1 2 5 5 1 2 4 5. أوي قبلك واحد. لازم نجيب واحد حتى نفوز. لا دوري 4. يا رب أنا أفوز. يا الله 2 لا حبة 2 5. يا الله كيف الحكي واحد. أوه ماي جاد يا الله 6. يا رب واحد. لا يا رب يا يا رب. الله يا رب واحد. أي 3 4. كانت لعبة كثير ممتعة ومسلية. جربوها أصدقائي واستمتعوا بوقتكم. أنا اللي فزت، فهخلي تيم يلعب معي. فيلا أنت ابدأ. 3 يلا. الأساس حيكون بالمطبخ، له استخدامات كثير، مثل نحطهم قوالب للثلج، كمان قوالب للجيلو، كمان قوالب للأند أم أمز والشوكولات. بس احنا راح نسوي معاكم الأند أم أمز والشوكولات. فيلا يا ترى أي بابتنا احنا نختار؟ ولا أقول لكم كل واحد يلا نختار. أنا اخترت هذا. أنا اخترت هذا. حلو يلا متحمسين، يلا نروح المطبخ. ماما إيه؟ بالشوكولات. سلام وننشف عشان نبدأ الشغل فيها. حتى تذوب الشوكولات هنحط الأن أمس بالبوبت هيك واحدة واحدة. هلا هنحط الشوكولات ونغطيها كامل. الصراحة أنا متحمس لهاي التجربة ومستنى عبين ما تجمد. هسه هحط بالفريز
later. يمي. ساعة يلا نشوف شكلها النهائي. تحت. اعطيها اجرب شوي. شوفوا نجرب. أصاب يعني. خلي هاي تمسويها. بعد ما طلعناها شوفوا ما أحلى شكلها مع الألوان. وهلا رح ناكلها وصحتين على قلوبنا. يلا يمين يا زاكية. وصلنا لنهاية الفيديو. كان الفيديو كثير ممتع، أنصحكم انكم تجربوه. وشكرا على 11,000 مشترك. شكرا كثير على 11,000 مشترك. انتظرونا بمحتوى أقوى، ولا تنسونا من اللايك والشير والسبسكرايب. باي ونحبكم.